في يوم من الأيام كان عمرو راجع من الشغل متأخر جدا. الجو كان حزين والسما ملبدة بالغيوم. الجو كان مظلم جدا في الشارع اللي ساكن فيه. وهو ماشي عادي حس إن في صوت غريب بيجيله من الضلمة، صوت خشخشة وخبطات خفيفة. بس هو حاول يتجاهل، قال يمكن ده عادي، يمكن صوت الريح أو حاجة. بس كل ما بيتمشى أكتر الصوت بيزيد وبيقترب، وسمع كأن حد بيتمشى وراه. بس لما عمرو بص وراه ما لقاش حد، فافتكر إن خياله وخلاص وقرر يكمل. دخل البيت وفتح الباب. الجو جوه كان عادي جدا، بس فيه هدوء غريب مش عادي. هو قاعد يلعب على التليفون وفجأة حس إن في حد بيتنفس بصوت عالي جدا وواقف قدامه. بس لما بص مفيش حد وكل شيء حواليه ساكن، بس الصوت ده كان واضح جدا، كأنه حد بيستنشق بقوة وبيحاول يصدر صوت مخيف. قعد يتنقل من مكان لمكان يحوش كل الأوضاع، عايز يعرف الصوت ده جاي منين. بيحاول يطلع حواسه، يفتح التلاجة، يشوف تحت السرير، حتى فتح دولابه، بس مفيش حاجة. الصوت لسه موجود وبيزيد، كأنه حد بيتمشى في البيت لكن مفيش حد. وفجأة سمع صوت خافت جدا بيقول: انت فين يا عمرو؟ وبيقولها بصوت مهتز مرعوب. عمرو بدأ يرتجف، حاول يرد بس مفيش رد، والصوت بقى واضح جدا بيكرر بنفس الطريقة: انت فين يا عمرو؟ عايز اقولك حاجة مهمة جدا. وفجأة الباب اللي كان مفتوح اتقفل بقوة، وبتحس ان البيت كله بيتفجع. عمرو حاول يفتح الباب بس كان مقفول، ولوشس ان في ضوء خافت جوه، وكأنه حد بيشوفه وبيستنى اللحظة اللي يدخل فيها. هو بدأ يحس ان الصوت ده مش عادي، مش بس صوت، ده كأنه حد عايز يقول حاجة مهمة بس هو مش عارف ايه. وكل ما بيقرب يحقق في الأمر الصوت بيختفي فجأة، والبيت يرجع هادي. بس هو قاعد متوتر عايز يفهم ايه اللي بيحصل، وبيفكر يسيب البيت. بس فجأة سمع نفس الصوت بيقول: ارجع من هنا، احنا مش ليك، احنا هنا عايشين معاك وهنفضل معاك دايما. قعد يتلفت حواليه والبيت كله بيتحرك وصوت الخطوات بيقترب، وبدأ يحس ان المكان ده مش مكان عادي، ده بيت مسكون. وكل ده وهو واقف مش عارف يعمل ايه، ومش قادر يسيطر على خوفه، وهو بينفس نفسه: مش معقول، ده حلم، ده كله حلم، هقوم منه واصحى. لكن لما حاول يطلع الباب اتقفل عليه، وصوت خافت جدا قال: مش هتقدر تسيبنا، احنا هنا معاك ومش هنسكت ابدا. وفجأة كل الأضواء اتحرقت والبيت كله صار ظلام دامس، وعمرو حس إن اللي حواليه ده مش بيت، ده عالم تاني، عالم من الظلمة اللي ما فيهاش رجوع. وهو قاعد يصيح، وفجأة الصوت وقف وكل شيء رجع هادي. بس هو ما بقاش نفس الإنسان، عايش في خوف مستمر.